السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني المسلمين، والسلام على من اتبع الهدى من أصدقائي النصارى. منزل بوست جامد قوي والله. هو مش الغرض منه السخرية والاستهزاء، هو الغرض منه لعلهم إلى الله يرجعون ويتوبون. الله المستعان. المهم نزلت البوست ده لما ازنق نصراني واقول له هات دليل واحد على ان المسيح قال انا هو الله. بس دليل واحد بس. المهم طبعا يدعك الفانوس السحر بقى لازم، ده حاجة عايزة بقى فانوس سحري. نفسك في ايه يا جرجس؟ ان نلقى اثبات واحد على ان المسيح هو الله. لا، ده عند امك يا جرجس، مفيش الكلام ده حبيبي. طيب الاخ حسن معلق لي حلوة جامدة قوي. المهم بقى شخصية خاصة امين ويل ده النصراني ده تعبني جدا. بقالي 3 سنين او اكتر من 3 سنين والله بتناقش معاه ولسه زي ما هو. يعني شو حتى شفت عليه المسيح اللي يحاول يثبت ان المسيح والله اكيد لا يعرف ان الله صنم. طب اقول له ايه؟ طيب اقول له ايه ده؟ لا ده عند امك يا امنويل، عند امك يا حبيبي. انا مش عارف، ما بيردش على البوست، ما بيردش. لا مسيحي تاني طلع فاهم، نصراني تاني الحقيقة بتوجع. الحقيقة بتوجع يا ابني. في إنجيل متى الإصحاح 7 الآية 21: ليس كل من يقول لي يا رب يا رب يدخل ملكوت السماوات، بل الذي يفعل إرادة أبي الذي في السماوات. تمام. ميل على إنجيل يوحنا الإصحاح 10 الآية 33: أجابه اليهود قائلين لسنا نرجمك لأجل عمل حسن، بل لأجل تجدف، فأنك وأنت إنسان تجعل نفسك إلها مع الله. يعني هو إجا عشان يثبت ألوهية المسيح ده نفسه أكتر. يعني النصراني ده اللي عايز يثبت ألوهية المسيح ده نفسه أكتر. يعني هنا بيقولك ليس كل من يقول لي يا رب يا رب يدخل ملكوت السماوات، بل يفعل إرادة الله الذي في السماوات. مفيش فيها حاجة دي. تمام. اليهود بقى هنا بيقولوا له لسنا نرجمك لأجل عمل حسن، بل لأنك تجدف تجعل نفسك إله مع الله. هنا اليهود اللي بيقولوا له انت جعلت نفسك مساوي لله. فين بقى هو قال انا إله؟ فين هو اللي قال؟ ده كلام اليهود. اليهود طبعا افتروا على السيد المسيح في الوقت ده، قالوا له انت بتجدف وما قالش انا إله. فهم اليهود فكروا ان هو بيقول ان هو لا، يعني ده كلام اليهود مش كلام المسيح. ما علينا. في نصراني تاني بعت لي حلوة: الذين استبدلوا في رؤيا يوحنا اللاهوتي يعني 1:25 ماشي: الذين استبدلوا حق الله بالكذب واتقوه وعبدوا المخلوق دون الخالق الذي هو مبارك إلى الأبد. تمام. استبدلوا حق الله بالكذب واتقوه وعبدوا المخلوق. فالآية دي بتدينك، النص ده بيدينك اصلا يا نصراني. ليه بقى؟ لان انت عبدت المخلوق اللي هو الانسان، عبد انسان من دون الله. انت تركت عبادة الله ورحت تعبد السيد المسيح. فالآية دي بتدينك، فانت جايب لي آية تدينك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الهداية لنا ولكم. هذا وإن كان من توفيق فمن الله الواحد الأحد، وإن كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان والله ورسوله ومن براء. قولوا قولي هذا، استغفر الله العظيم رب العرش العظيم لي ولإخواني المسلمين. رجاء إخوة تفضلوا ليس أمرا. شاركوا الفيديوهات. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلها في ميزان حسناتكم. والسلام على من اتبع الهدى.